السلام عليكم اعزائي التلاميذ. اليوم ان شاء الله بحول الله نحاولوا نديروا ثاني تمرين في لي زيكواسيون ديفيرونسيال، المعادلات التفاضليه. بطبيعه الحال فايت درنا تمارين في هذا الشكل هذا، غير هو اللي زايد في هذه الحاله هو اننا نبقاو نقلبوا على الحل الخاص، يعني سوليسيون بارتيكولير اللي كيحقق لنا بعض الشروط. اذا بالنسبه لنا في هذه الحاله على بركه الله نبداو ليكزومبل نيميرو 1. اكزومبل ريبونس. اذا ليكزومبل نيميرو 1 rappel قلنا pour résoudre l'équation différentielle de la forme a y prime y seconde plus a y prime plus b y égale 0 كنديروا الحل ديال ليكواسيون كاركتيرستيك اي المعادله مميزه اللي هي على هذا الشكل. هذه معادله من الدرجه الثانيه، المجهول ديالها هو وقلنا كنديروا الدلتا، وهناك ثلاث حالات. اذا نبداو المعادله الاولى. إذا لدينا y seconde moins 6y plus 5y égale 0. L'équation caractéristique أو المعادلة المميزة. L'équation caractéristique de نسميوها هذه O1. Équation O1 de E1 هي R carré moins 6R plus 5 égale 0. إذا بالنسبة في هذه الحالة غنديرو نحسبو المميز دلتا لو ديسكريمينون. ألوغ دلتا شحال كيساوي لنا بي أو كاري موان 4 سي. بي في هذه الحالة هي ناقص 6، دونك هي ناقص 6 كاري moins 4 fois 1 fois 5 اللي هي 36 ناقص 20 تساوي 16. إذا بالنسبة للدلتا موجب puisque delta supérieur à 0. alors كاين جوج الحلول دو سوليسيون R1 et R2. alors R1 كيساوي لنا ناقص B moins racine delta sur 2a اللي هي شحال ناقص b. b كتساوي لنا هي ناقص 6. الوغ ناقص b هي 6، الوغ هي 6 ناقص جذر مربع 16 على 2a على 2 اللي هي 6 ناقص 4 على 2. 6 ناقص 4 هي 2 مقسوم على 2 هي 1. دونك R1 كتساوي لنا 1. دابا ندوزو نشوفو نديرو الحل ديال نديرو R2 بنفس الطريقة. R1 هنا نديرو R2 حتى هي ناقص ب نفس الشيء، غير بلاصة بلوس غنجي موراها جينا 6 بلوس 4 sur 2 هي 10 على 2 هي 5. إذا هي 5. دونك إذا مجموعة الحلول تكتب على شكل دونك l'ensemble des solutions أي مجموعة الحلول sont les fonctions مدة les fonctions يدوى y définies المعرفة بما يلي par. إذا مجموعة الحلول هي الدوال، هي مجموعة الدوال y المعرفة ب y de x. شحال قلنا كتساوي في حالة دلتا؟ في حالة عندنا الدلتا موجب عندنا جوج حلول حقيقيين هي ألفا اكسبونونسيال R1 x plus بيتا اكسبونونسيال R2 x بيان سور مع افيك ألفا وبيتا عددان حقيقيان، بمعنى ألفا وبيتا كتنتمي ل R كار. العوض اللي غنقول ألفا كتنتمي ل R وبيتا كتنتمي ل R كنقول ألفا وبيتا كينتمي ل R كار. هذا هي لونسومبل دي سوليسيون أون جينيرال. دابا حنا شنو بغينا هنا؟ بغينا لا سوليسيون الحل الذي يحقق y 0 تساوي لنا 2 y prime de 0 égale 6. on a de plus بالإضافة on a bien sûr بالنسبة
إكغاك قلنا فونكسيون ديريفابل دو فوا يعني قابل للاشتقاق مرتين. إذا نقدر ندير لا ديريفي ديالها. لا ديريفي ديال هادي قلنا إكغاك بريم دو إكس. شحال كتساوي لنا إكغاك بريم دو إكس؟ دونك هنا قبل ما ندوز نعطي بعدا نعوض إكغاك دو إكس بالقيم R1 القيمة ديالها هي ألفا إكسبونونسيال R1 هي 1 fois x اللي هي x plus بيتا exponentielle R2 هي 5x avec alpha وبيتا كينتميو ل R كاري. إذا دابا غندوزو نلقاو الحل الخاص la solution particulière. De plus, on a y prime de x. هذا الحل هذا نديرو لا ديريفي. شنو هي المشتقة ديال اكسبونونسيال اكس؟ هي اكسبونونسيال اكس هي الفا اكسبونونسيال اكس. المشتقة ديال اكسبونونسيال 5 اكس هي 5 اون جينيرال قلنا اكسبونونسيال اكس بريم لا ديريفي ديالها هي اي بريم دو اكس اكسبونونسيال اي دو اكس. دونك هنا شحال تساوي لنا هاد القيمة هادي؟ بلس 5 بيتا exponentielle 5x. Alors, y0 دابا نطبق لي كونديسيون انيسيال الشروط اللي عندنا هنا. y0 كتساوي لنا 2 و y بريم دو 0 ايكال 6. هادشي يكافئ سو كي ايكيفالون دير كوا y0 شحال كتساوي لنا y0؟ غنرجع للحل الاول ونعوض x بزيرو. y0 كتساوي لنا هي الفا اكسبونونسيال 0 بلس بيتا اكسبونونسيال 0 ايكال 2. وهنا عندنا y بريم دو 0 هي الفا اكسبونونسيال 0 راه هي 1. دونك غير باش نربحو شويه د الوقت. الوغ اكسبونونسيال 0 هي 1 دونك غتجينا هنا الفا بلس بيتا ايكال 2. وهنا غتجينا الفا بلس 5 بيتا ايكال 6. إذا هنا حصلنا على نظمة. on a obtenu سيستيم. بالنسبة لينا في هذه الحالة خصنا نلقاو الفا وبيتا، سواء نستعملو طريقة التعويض سواء نستعملو طريقة التأليف الخطية. الوغ لا درنا دونك لا باغ سويت جدينا طرفين ديال هاد المتساوية، هاد الطرف ناقص هاد الطرف. دونك الفا زائد بيتا ناقص الفا ناقص 5 بيتا كتساوي لنا 2 ناقص 6. دونك الفا مشات مع الفا تبقى لنا بيتا ناقص 5 بيتا هي ناقص 4 بيتا كتساوي لنا ناقص 4. دونك غنلقاو هنا بيتا شحال كتساوي. دونك بيتا كتساوي لنا هي ناقص 4 على ناقص 4 هي 1. الوغ لا كانت بيتا هي 1 عندنا الفا زائد بيتا كتساوي 2. دونك بيتا كتساوي 1 اي الفا اوسي كتساوي لنا 1 حيت لا كانت بيتا كتساوي 1 الفا تكون حتى هي كتساوي 1 حيت الفا كتساوي لنا هي 2 موان بيتا. دو الحل دو لا سوليسيون الحل y لا سوليسيون y كي فيريفيي الذي يحقق y0 يحقق y0 كتساوي لنا 2 i y prime de 0 égale à 6 هو y x. نرجع للحل الاول ونعوض x الفا وبيتا بلي فالور ديالو. نعوضو الفا هنا نعوضو الفا ب 1 الوغ غتجينا اكسبونونسيال x بلس اكسبونونسيال 5x. هذا هو لو سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال نيميرو 1. إذا رابيدمون ندوزو ليكواسيون نيميرو 2. On a
y seconde moins ناقص 2 y prime زائد y égale à 0. Alors, équation caractéristique. لما نعاود نكتبها équation caractéristique هي معادلة مميزة. بالنسبة للتلاميذ اللي كيقراو اللغة العربية. Équation caractéristique. Alors, équation caractéristique de E2, سميوها E2, de E2 هي في الحالة عندنا R carré moins 2R plus 1 égale à 0. إذا بالنسبة لنا في هذه الحالة الدلتا نقدروا نحسبوا الدلتا نلقاو صفر ولا لاحظنا مزيان هذه راه ايدونتيتي روماركابل numéro 1. Alors elle dit R moins 1 au carré égale à 0. Donc, R carré moins 2R plus 1 égale à 0. عندها حل واحد admis. Une solution unique. عندها حل واحد هو solution unique. اللي هو R كيساوي لنا واحد. Donc, l'ensemble des solutions, اللي هي مجموعة الحلول, l'ensemble de solutions sont les fonctions y, هي الدالة y, définies par المعرفة b, définies par y de x. عندنا في هذه الحالة دلتا إيكالا 0. دونك عندنا حل واحد قلنا الحل هو ألفا إكس بلس بيتا إكسبونونسيال إغ إكس. في هذه الحالة إغ هي واحد دونك هي إكس. سون أوبليي كو ألفا بيتا سو سون دو ريال. ألفا بيتا كينتميو لإغ كاري. هذا هو الحل دابا هذا هو الحل العام. دابا بغينا الحل كيفيريفي إيكغيك 2 إيكالا إكسبون أو كاري إيكغيك بريم 0 كتساوي لنا 2. De plus, on a la dérivée y' de x. On a la fonction la dérivable, sans problème. Je n'ai la dérivée de l'Jouda. Rappelle là, fg'. Bon, نقدروا نحيو هنايا. Donc, fg', la dérivée est f'g plus j'f ou fg', la multiplication commutative يعني الضرب تبادلي. هنا عندنا alpha x plus beta في exponentielle عاد جينا هي لا ديريفي ديال alpha x plus beta prime exponentielle x plus alpha x plus beta exponentielle x. لا ديريفي ديالها هي نفسها. دونك شحال كتساوي لنا هادي هي alpha exponentielle x plus alpha x plus beta الكل exponentielle x. هذه y prime de 0. Donc تحققوا من الشرط. دونك عندنا هنا y2 كتساوي لنا او كاري و y prime de 0 كتساوي لنا 2. هادشي ايكيفالون دير يكافئ شحال كتساوي لنا y2. غنعوضو هنا x ب 2 تكافئ ان 2 الفا. غنعوضو x بالفا هنا غنعوضو x ب 2 الفا بلس بيتا exponentielle 2 تساوي لنا exponentielle 2 au carré. Ce n'est pas un problème. هنا y prime de 0 غنجيو هنا غنعوضو x باش ب 0 غتجينا هي الفا exponentielle 0 هي الفا بلس الفا فوا 0 مشات بلس بيتا exponentielle 0 هي 1. هادشي شحال كيساوي لنا هو 2. دونك هادشي يكافئ ايكيفالون ندير هادشي
كيكافئ. هنا عندنا نختزلو بأو كاري تبقى لنا 2 ألفا بلس بيتا كتساوي لنا 1. هنا ألفا زيرو هي زيرو، يتبقى لنا ألفا زائد بيتا كتساوي لنا 2. فورسويت غنديرو هادي ناقص هادي 2 ألفا بلس بيتا موان ألفا موان بيتا كتساوي لنا 1 ناقص 2 هي موان 1. نختزلو هنا اون فا سامبليفي افيك بيتا، شحال يبقى لنا 2 ألفا موان ألفا هي ألفا، دونك ألفا إيكالا موان 1. دونك لقينا ألفا هي موان 1. دونك دابا غنعطيو الحل العام. دونك لقينا ألفا هي موان 1، خصنا نلقاو بيتا. دونك ألفا إيكالا موان 1 إي عندنا ألفا زائد بيتا كتساوي لنا 2 إي بيتا كتساوي لنا هي 2 موان ألفا هي 2 بلس 1 اللي هي 3، سيتادير ألفا إيكالا موان 1 إي بيتا إيكالا 3. دو وبالتالي لا سوليسيون اف الحل لا سوليسيون y ou la f ce n'est pas un problème qui vérifie quoi قلنا y2 كتساوي لنا au carré y prime de 0 كتساوي لنا 2 et yx شحال قلنا كتساوي لنا الفا هي موان 1. غنجيو لهنا y دو x وغنعوضو الفا بموان 1 وبيتا ب 3. دونك هي موان x بلس 3 اكسبونونسيال x. هذا هو الحل ديالنا. Bon, il donne 12 rapidement l'exemple numéro 3. Et dans l'exemple numéro 3, on a y seconde moins 2y prime plus 2y égale à 0. Alors, إذن معادلة المميزة équation caractéristique de هذه سميناها O3 de O3 هي هذه R carré moins 2R plus 2 égale à 0. On va calculer delta. Alors, donc voilà. شحال كتساوي لنا دلتا هي ناقص 2 أس 2 ناقص 4 فوا 1 فوا 2 اللي هي 4 ناقص 8 دونك هي موان 4. alors لقينا دلتا هنا نيجاتيف. alors بالنسبة لنا في هذه الحالة المعادلة تقبل أدمي دو سوليسيون كومبلكس كونجيغي يعني حلين عقديين مترافقين. دونك كاين دو سوليسيون R1 اللي هي موان بي موان اي خاصي موان دلتا. هنا رابيل بالنسبة في حالة كان دلتا نيجاتيف سور 2A et R2 هو R1 بار هو المرافق ديال R1. المرافق هذا كنديرو بلس سيتادير يعني شحال كتساوي لنا R1 هي موان بي B égale à moins 2. Donc, moins B est moins 2, moins racine, moins delta, on a moins I. Racine moins delta, ناقص 4 هي 4. Sur 2A, il y a 2. Alors, chaque ساوين هادي هي 2, moins I, moins 2I. جاسي 4 sur 2. Alors, هنا هي جوج عامل 1 ناقص I sur 2. اللي هي كتساوي لنا 1 ناقص I. Alors, R1 كتساوي هي 1 ناقص et R2 كتساوي هي R1 بار يعني المرافق. شنو المرافق ديال 1 بلس I هو 1 بلس I.
En général, قلنا الكونجيغي المرافق ديال A plus I هو A moins IB. Donc d'abord, لقينا R1 ou R2, donc غنعطيو la forme générale. Donc, l'ensemble des solutions, مجموعة الحلول, l'ensemble de solutions, l'ensemble de solutions sont les fonctions مدوال, les fonctions y المعرفة définies par معرفة b par y de x, vraiment y de x حق تساوينا l'ensemble des solutions هي alpha cos اللي كنديرو qx plus beta sinus qx شي كامل في exponentiel px. Bien sûr شناهي بي كي رابيل حيت solution R1 كيساوينا هو p plus iq و R2 هو الكونجيغي ديالو هو p moins uq. Alors في هاد الحالة لا قارنا عندنا on obtient في هاد الحالة avec هنا في هاد الحالة avec p égale à 1 iq égale à 1. هذا هو هنا رابيل هنا عندنا p كتساوينا واحد و q هي واحد. عندنا e يعني لا بارتي ايماجينير الجزء التخيلي كيساوي واحد. دونك نبغي هادشي هنا فهمناه. دونك بيان سور هنا مننساش الفا بيتا ينتمي ل ار كاري. دونك y de x كتساوينا الفا كوس qx اللي هي x في هاد الحالة بلس بيتا سينيس x شي كامل في اكسبونونسيال x. هذا هو y de x avec alpha bêta dans r carré. D'abord, qu'est-ce qu'on va chercher? D'abord, نحاولوا نلقاو solution particulière يعني الحل الخاص الذي يحقق y0 تساوي 3 y' de 0 égale à 1. On a de plus هنا تفا y' de 0 y' de x غنديرو لا ديريفي ديال هادي. بون لا ديريفي ديال هادي شويه طويله ولكن ماشي مشكل غنحسبوها. اذا بالنسبه لينا هنا في هاد الحاله عندنا هنا اف و جي ندير كتي رابيل. هنا عندنا كوس هنا سين لا ديريفي ملي كنمشي بلا ديريفي كندوز هكا هنا الديريفي وهنا بريميتيف يعني الداله الاصليه. هنا الديريفي دو سين هي كوس والديريفي دو كوس هو موان سين. هنا غير باش نقدروا دونك y دو اكس شحال كتساوي لنا هي الفا كوس اكس بلس بيتا سين اكس بريم اكسبونونسيال اكس بلس الفا كوس اكس بلس بيتا سين اكس. لا ديريفي ديال اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس. المشتقه ديال اكسبونونسيال اكس هي اكسبونونسيال اكس. دونك عندنا لا ديريفي عندنا المشتقه ديال الفا اف هو الفا اف بريم. دونك هي الفا من المشتقه ديال الكوس هي موان سين هي موان الفا سين اكس بلس بيتا كوس اكس شي كامل في اكسبونونسيال اكس بلس الفا كوس اكس بلس بيتا سين اكس اكسبونونسيال اكس. هنا نقدروا نشرو ونخدموا سون بروبليم ونقدروا نعوضوا بحكم عندنا y بريم دو زيرو نعوضوا بزيرو سون بروبليم ديريكتومون نعوضوا بلا ما نضيع الوقت. قلنا دونك
حنا غنحسبو دونك y بريم دو زيرو. شحال تساوي y بريم دو زيرو؟ غنعوض x بزيرو، غتجينا موان الفا سينيس زيرو. دونك سينيس زيرو هي زيرو، دونك هادي مشات. كوسينيس زيرو هي 1، دونك غتبقى هنا بيتا اكسبونونسيال صفر هي 1، دونك غتبقى غير بيتا بلس هنا الفا كوس صفر هي 1، سينيس صفر هي صفر، دونك غتبقى لنا بيتا الفا هنا كوس صفر هي 1. دونك y بريم تساوي لنا بيتا. بيان سور هنايا بلا ما نرجعو علاش كوسينيس صفر تساوي 1 وسينيس صفر واضحة جدا. هنا عندنا لونغل زيرو، كوسينيس راه بروجيكسيون هنا، ملي كان عندنا اكس لونغل اكس كنبغي الكوسينيس كندير اسقاط هنا، ملي كنبغي السينيس كندير اسقاط هنا. دونك عندنا زيرو، ملي كندير البروجيكسيون اسقاط هنا كتجيني هنا واحد، وفي السينيس كتجيني زيرو. دونك هي كوس صفر تساوي دونك ندير هنا الوغ y prime de 0 y prime de 0 كتساوي لنا 1 y de 0 كتساوي لنا 3. هادشي سوسي ايكيفالون يكافي y بريم. شحال دابا y بريم دو 0 هي الفا بلس بيتا كتساوي لنا 1 و y de 0 on va remplacer ici x par 0 جينا الفا كوس صفر هي 1 هنا صفر، دونك الفا يساوي لنا 3. هادشي يكافي أن ألفا كتساوي لنا 3 و بيتا كتساوي لنا هي 1 ناقص ألفا، يعني 1 ناقص 3 هي موان 2، 3 ناقص 2 دو. هنا نكتب y دو إكس دو الحل الخاص كنكتب في إكس كتساوي لنا هي ألفا قلنا وهذا 3 كوس إكس بلس بيتا هي موان 2 سين إكس كامل في إكسبونونسيال X. Et merci pour votre attention. Bien sûr, si vous avez des questions, n'hésitez pas. Et bon courage.